السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ام طارق. الحلوة ديال اليوم غادي تكون صابلي بالشوكولا على شكل roulé. المقادير غادي تلقاوهم تحت الفيديو في علبة المعلومات، ونبداو على بركة الله طريقه التحضير. كما كتشوفوا هنا انا نزلت زبدة بحرارة الغرفة، بيضة، سكر حبيبات، قبصه ديال الملحة، سكر glacé، كنضيف عليها الفاني والخميره الكيميائية. غادي نخلط كلشي. غادي نضيف الدقيق شوية شوية. اللي غادي تجمع لي غادي نقسمها على جوج. غادي نحتفظ بوحده واخرى غادي نلونها بال chocolat poudre. كما كتشوفوا غادي نجمع مزيان. غادي نغلفها بالبلاستيك الغذائي ونخليها ترتاح 5 دقائق. من بعد غادي نبدا نطلق الصابلي. من دائما كنصح يتطلق ما بين جوج ديال الورقات، واللي ما عندوش الورقة ديال المطبخ يقدر يستعمل بلاستيك. غادي نطلقو مرقيوقين شوية، جوج اكيد. منين نحصل على نفس السمك ننزلهم على بعضياتهم ونبدا نرولي فيهم، ندور فيهم. اللي شافت بانها مع هاد الحرارة كتبدا تعجن لا في يدها، من يتروليها دخلها للفريغو المجمد 5 دقائق، ملي تخرجها غادي تقطعها بسهولة. صافي غادي نقطعها السمك اللي بغينا. انا عامله هنا سنتيم ما كامل شي. رتبهم في لاطا ديال الفران وندخلها 15 دقيقة على فران سخون déjà على 180 درجه. حليوه بسيطة وسهلة، كنتمنى تعجبكم، وان شاء الله نتسنى الرد ديالكم في les commentaires. وعواشركم مبروكه.